السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ ازاي الحال؟ اتمنى تكونوا كويسين. معانا فيديو جديد في سلسلة من هانزو. الفيديو ده فكرته ان انت الهانزو، تمام؟ هانزو صعب عليه الايرلي، صعب عليه جدا كمان الايرلي. فانا هوريك ازاي بقى لو انت اتبهدلت في الايرلي تعمل ايه وتمشي ازاي عشان ان شاء الله تكسب الدور. بالمناسبة الدور يعني يعتبر كان من بداية صعبة لانما هو بقى سهل جدا، تمام؟ بس قبل ما نبدأ كده ما تنساش تشترك في القناة لو لسه مش مشترك، فعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. لو عجبك الفيديو دوس زر اللايك، واهم حاجة صلي على سيدنا النبي عليه افضل الصلاة والسلام. هنا انا بدأت بالبلو بوف. طبعا لازم كل فيديو اقول واعيد انما الروتيشن الجديدة ما بتعتمدش على البلو بوف في الاول، ولكن هانزو مختلف شوية. هتقول لي دي روتيشن هانزو؟ لا ملهاش علاقة، يعني دي روتيشن انا عاملها لنفسي، فاهم؟ ولكن الصح مثلا ما لا يقل عن 95% من الجنجل ان انت تبدا بالايه، بالوحوش الصغيره اللي انا ببدا بيها دلوقتي دي، وبعد كده تروح على البلو بوف او الريد بوف، تمام؟ مرت السنه جاب بالموند كويس جدا يعني. طبعا هنا يعني لقيتهم عندي اوكي، بس اللي اتفاجئت منه ان ليومورد موجود، فطبعا كانت اول موته، يعني موته حرفيا. انت ما كملتش، كنت ساعتها كملت دقيقتين ولا دلوقتي اهو ما كملتش دقيقتين، تمام؟ بيسرق الريد بوف. طبعا انا بحاول اخده منه، تمام؟ وفعلا قدرت اسرقه يعني، بس بالعافيه، خصوصا ان انا خسرت البوف اللي جنب الريد بوف. بيدرك ضغط علينا، بنحاول نضغط على ليلية وبالفعل عملت الفليكر. هنا العم ليومورد عمل التيميت. بصراحة الفيرست يعني مينيتور عمل الفيرست في الوقت المناسب، لو كانش عملها كنا خلاص كنا هنموت. كان يعمل فيرست بعد كده يجي يعمل سكند يرجعنا بعيد شوية عن التاور ويقتلنا. طبعا ان انت تكون جانجلر وما تعرفش تاخد بفتك كلها وتكون ميت في الايرلي، فده حاجه صعبه، ده حاجه صعبه، تمام؟ خصوصا هانزو اصلا بطل ليك جيم، فتخيل كمان ان انت ليت اصلا، فالوضع صعب جدا. هنا باخد البلو بوف، هنا نعمل التيميت. بحاول اركز على بيلريك مع الفليكر. صراحه انا بيلريك الجديد بالفليكر دي يعني هو بص قوي لو هتلعب مع تيم، لو انت لوحدك سولو ما مش احسن حاجه يعني اعتبر الانتقام اللي هي الدرع الصاغ دي افضل، تمام؟ بس لو مع تيم طبعا الفليكر احسن بكتير، مفيش مقارنه يعني. رام ليهمرد هنا بيضغط. افتكرت طبعا اوبسيديا تعمل داش لبره، لكن هي عملت داش لجوه، وهو الصح يعني، اللي عملته هو صح. طبعا ان انا اخد تيرتل يعني صعب، خصوصا معيش التيميت. فعرفت ان يعني انا كنت رايح احاول من الجنب، لكن خلاص كان خدوها. ناخد هنا الريد بوف، تمام؟ هنا ليلى مقدم قوي يعني. ارجع يا ابني شويه، لو بصيت في المنيو هتلاقيه كان مقدم قوي، تمام؟ حظه ان هم يعني يعتبر جانكو عليه متاخر يعني. ناخد بفتنا. طبعا هانزو يعتبر بطيء في الايرلي، هو بس الفيرست اللي معاه بتخليه ياخد البفات بسرعه، لكن لما يستخدمها بيكون بطيء يعني. طبعا هنا بحاول اخده بالفيرست، بعد كده ايه نفتح التيميت، تمام؟ بحاول اجيب اوبسيديا، بس للاسف كان معاها الدرع. اضطريت ارجع. يا جماعه دايما في فايت هانزو، تمام، بالالتيميت ما تقعدش تفايت لحد لما تموت، يعني ما تقعدش تفايت لحد لما تموت الا في حالات قليله جدا، لو انت خلاص ضامن الكيل، او لو انت اصلا بعيد جدا جدا عن الفايت، يعني لو مت مش هيحصل لك حاجه، فاهم؟ لكن غير كده ما تفايتش. طبعا ما شاء الله ليمورد بيسرق بفاتنا، خلاص ما هو احنا جينا قتلناك وخدنا لبوفاتك في الايرلي، فطبيعي نيجي هنا. وخلي بالك انا لسه لحد دلوقتي نتيجتي 0-1-0، تمام؟ طبعا بحاول هنا اضغط على عم بالمونت، لكن وانا بتفرج على الفيديو معاكم انا شايف الحركه دي ما كانتش مفيده ابدا، لاني ولا استكيت عليه لان كان لسه معيش حزام الرعد، وفي نفس الوقت يعني ما دمجتوش مثلا اللي هو جامد قوي او قتلته، فحركه ما لهاش لازمه. لو في جنكات مش مفيده ما تعملهاش، نصيحه مني. روح خد بفات، روح ساعد في طريق تاني. هنا ضغطنا على ليمورد،
يعني ليمورد ما شاء الله نازل تحت التاور بيجيب ليلى، يا عم يا عم خلاص مش الدرجه دي. وبعدين خلي بالك، هو جاب ليلى وكل حاجه، لكن الجانجلر موته مشكله. يعني ان انت تفقد الجانجلر مشكله، خصوصا ان هو على فكره مفيد، هو كان مفيد. ف يعني ليه كل الاجريسيف ده؟ حاول نضغط على اوبسيديا. عم بيدرك جه لحقها. انا هنا قلت خلاص معايا حزام الرعد، مش مهم اضربه حتى لو على بيدرك، اهم حاجه ستاكو. اوبسيديا بعيده، فانا عارف ان انا مش هوصل لها بسهوله. انا هنا ضغطت على بيدرك، تمام، وبالفعل جبته. زي ما انا قلت لك، لو هتنيك ضغط اوكي. وبعدين على فكره انا كنت لسه في الوقت اللي هو الوقت الاصفر ده، لازم تكون البار الاصفر بتاع هانزو في وقت الالتيميت لازم تكون مركز معاه جدا، لان ده هو اللي هيفرق ما بين هانزو محترف وهانزو مش محترف، البار الاصفر. وعلى فكره انا في الدور ده عملت غلطه تبعه، هتشوف دلوقتي. النتيجه 2-1-0، بتتحسن شويه. واضح ان مارتس متفوق على بالموند، ودي حاجه كويسه. تمام. عم ليلى هنا مقدمه. طبعا انا هنا عملت على ليمورد، ما كنتش مركز مع البار الاصفر، اتفاجئت ان انا بقيت عنده اصلا، رحت مت. فهو البار الاصفر هو اهم حاجه في هانزو في الالتيميت. البار الاصفر ده انت مركز معاه ولا لا؟ فاهم؟ يعني انا ما كنتش مركز معاه، عملت الفك، كنت المفروض ارجع، لقيت نفسي اصلا قدامه. يعني ما كنتش المفروض اصلا اعمل عليه الفيرست. هنا خدنا الترتل. تمام. حاول نضغط على اوبسيديا، بس مفيش. كنت ممكن احاول اجي واخد البوف، بس انا قلت مخاطره وممكن اوبسيديا تمسكني بالتيميت مشاكل يعني، فبلاش. تمام. دايما لو في مخاطره او ان انت او ان انت ما تخاطرش، الافضل دايما ما تخاطرش. دايما العب سيف، العب امان، ده احسن. الا لو المخاطره دي هتديك حاجه وانت متاكد ان هي هتديك حاجه، ساعتها خلاص. بنقول هنا للعم مارتس يرجع. تمام. هو رجع لحسن حظه، لكن يعني كان قدم شويه يعني، مش فاهمك. المهم نضغط هنا على ليلية، وبالفعل عملت الالتيميت بتاعها. تمام. انا لقيت نفسي باجي لها، رحت طبعا رجعت. زي ما انا قلت مخاطره ان انا اروح لها، وبعدين مش مضمون ان احنا نقتلها، هيلها عالي يعني. طبعا التانك لما تفقد الرامي خلاص خلاص، ما تبقاش تنك، ما توقفش لوحدك. يعني هنا من النتور واقف لوحده، على طول استغلوا ان هم لوحده وضغطوا عليه وقتلوا. الموضوع بسيط، ما تقفش لوحدك خلاص، انت اللي معاك كان مات خلاص، ارجع ارجع. طبعا هنا انا بس هدفي ستاك، يعني هنا انا بس هدفي ستاك. قلت ملهاش لازمه، هي مسكني بالالتيميت استحاله داش خلاص. طبعا هو بياخد الريد باف، مش هدخل عليه بالسكند فيرست اخد منه، مستحيل، لان ممكن اموت بكل بساطه. تمام. هو اصلا الراجل ما شاء الله عليه، يعني هو اجريسيف يعني، بيحب ينزل تحت التاور. المهم احنا بنضغط على بيلريك السكند، بحاول اوصل للاوبسيديا. تمام. وبالفعل جبتها. هتلاقي اوبسيديا اتفاجئ ان انا عملت السكند ان انا كان معايا سكند، لان لو كان عارف ان انا معايا سكند اكيد ما كانش هيقف كده. المهم هنا انا شفت ليلية، بس افتكرتها مشيت ناحية الميد. تمام. لكن اتفاجئ ان هي كانت على الجنب. طبعا خلاص. خلي بالك برضه انا هنا خليت الوحش هو اللي جلي، لان تقريبا كان ليومرد واقف جنب الجسم بتاعي تقريبا. انا مش كنتش مركز في النقطة دي. تمام. كنت مركز فيها في الدورة، مش مركز فيها وانا بتكلم دلوقتي. ناخد البلوبوف. تمام. ندخل على الفايت. بيلريك يا عم كله زي بعضه. تمام. دمجنا محترم، مع ان احنا خلي بالك جايبين لحد دلوقتي تقريبا دروع. هنا مت. لا هنا لا، تصدق سحبت نفسي قبل ما اموت على طول. يعني انا هنا كنت هموت لان الوقت الالتيميت ما زادش. اوكي. لازم دايما تكون مركز مع البر الاصفر يا جماعه. العم لا يمرض. الراجل ما شاء الله اجريسيف يعني، داخل فينا كلنا، كل ده عشان بس يقدر يقتلنا في الاول ويقدر يعمل جنك علينا في الاول. المهم هو صراحة برضه مش هكدب عليك، هو لعيب يعني، هو لعيب. هو لما يركب الحصان ويعمل الالتيميت بتاعه رهيب يعني. بس مش لدرجة يعني، ما تبقاش اجريسيف كده، ده انت الجنجلر يا جماعة. مشكلة الجنجلر، موت الجنجلر معناها لو في لورد خلاص، لو في تيرتل خلاص. طبعا هنا في لورد. تمام. انا كنت يعني عايز اخد
البوف بتاع الوحش بتاع الادغال ده، بس ما تعملش زي، يعني دي نصيحة مني، ما تعملش زي، روح على طول على اللورد. تمام. هنا قدرت اخد اللورد، ضغطنا عليهم، جبنا بيلريك. احنا صراحة الدور ده احنا كنا محظوظين جدا بتانك محترم، تانك محترم يا جماعة. بنضغط على العم ليمورت. تمام. طبعا هنا هو عمال يلف عشان يلخبطني. هنا مت، تنيت ليه بفايت لحد لما مت، لان انا هو كان هيلو قليل، فانا حسيت ان العيال هتجيبه، وفعلا ليلى جابته. تمام. وليلى جابت كمان ليلى. حلو، ليلى جابت ليلى. طبعا هانزو يا جماعه بقى لما تبقى، لا عارف، في مرحله كده، في دوار بتوصل مرحله الحصار. انت تيمك بيقعد يحاصر التيم الاعداء في البيس بتاعته. هانزو واحد من اجمل الابطال في الموضوع ده، لان طول الوقت هيخلي، بص، كل الابطال يعمل داش ويعمل فليكر ويعمل التيميت، فاهم؟ خصوصا لو كمان لو استهدفت انت بهانزو حاجه سكوشي، فانت دي حركه جميله جدا ان انت تستهدف بهانزو ابطال سكوشي، يخليهم يضيع فليكر وداش، بحيث ان انتوا لما تيجوا تهجموا بقى هجمه كامله مع بعض، يكون هم معهمش اي مثلا اي امبلم ولا اي او اي سكيلات او اي سبيلز او اي حاجه، فاهم؟ نضغط هنا. طبعا هنا كل الهجمات دي انا مستفيد منها ليه؟ عمال اجمع استكات من حزام الرعد. استكات من حزام الرعد معناها ايه؟ معناها ده مش اعلى، معناها متانه اعلى. فاهمين قصدي؟ مش كده؟ حزام الرعد جميل جدا مع هانزو. بعدين انت بتلعب في السيف، انت حتى لو الوحش مات خلاص انت موجود بعيد اصلا. نضغط على بيلريك، جبناه. تمام. نكمل ما دام معاك بار من الاصفر كمل. طبعا هنا بحاول استاك على اوبسيديا، ولكنها دخلت في البيس، فطبعا مت. وخلي بالك يا جماعه برضو هتقول لي طب انا عايز اعرف ازاي، هل انا مت ولا انا البار مثلا بتاعي خلص ولا كده؟ يعني الوحش هل مات ولا هل خلص البار بتاعه؟ لما انت ترجع للجسم لو بطيء وعليك عين، عليك العين اللي هي الصفراء، ده معناه ان الوحش بتاعك مات. لو مش كده، لو ما عليكش عين صفراء او مش بطيء، ده معناه ان انت رجعت، لحقت تسحب الوحش قبل ما يموت. فاهم قصدي؟ طبعا ده بالنسبه للناس الجديده بهانزو يعني. طبعا خلاص. وبرضو عشان في ناس برضو ما تبقاش مركزه، لو لاحظت الشاشه من الاجناب بلونها بيغمق شويه لما الوقت بتاع الوحش او البار الاصفر يخلص، يعني لو ركزت فيها هتلاقي الشاشه بتغمق. برضو على طول تدوس على الالتيميت تسحب الوحش بتاعك. دايما برضو لما تبدا تعمل الالتيميت تكون في بوش او تحت تاور في مكان امن يعني. نضغط هنا على اوبسيديا، الت ممتاز من مينيتور، الت ممتاز من مينيتور صراحه. جبنا اوبسيديا. تمام. جبنا ليمورد، يعني خلاص. انا هنا كنت هقول لهم يا جماعه ما تموتوش، يعني ليلى ما شاء الله دخل مات، بس قلت كده كده هم في منهم 4، يعني حتى لو بالموند قتل كام واحد مش مهم، فاهم؟ وهنا جبناه، وصراحه دور سهل. طبعا يا جماعه ما بحبش اتركول، يعني انا هنا ما تركولتش. انا هنا اللي عجبني ان احنا تمنا تانك محترم. ويا جماعه التانك اهم واحد، اهم حتى من الجانجلر. التانك اهم من الجانجلر. لو التانك لعيب الدور هيبقى جميل جدا، التانك بيفهم. هو بس في الاول خالص لما انا مت ما كانش، يعني كان بوزيشنه مش صح، بس يعني دي حاجه بسيطه يعني، فاهم؟ ده تعليق بسيط. فتحيه للتانك بصراحه. تانك ممتاز. والتيم الاعداء يعني مش شايف، زي ما انا قلت ليمورد اللعيب، انا قلت ليمورد اللعيب وجاب هو الام في بي، ولكنه كان اجريسيف جدا، يعني كان اجريسيف وكان بيدخل تحت التاور كتير، فاهم؟ فلو كان لعب هادي شويه، دايما لو انت متفوق ما تلعبش اجريسيف لدرجه ان انت تموت، لان انت كده هتضيع تفوقك، فاهم قصدي؟ وبكده نكون وصلنا لاخر الفيديو. لو لسه ما اشتركتش في القناه اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو عجبك فكره الفيديو دوس زر اللايك عشان ده بيدعمنا جدا وبيساعد الفيديو انه ينتشر. وصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.